السلام عليكم إخواني، كما كتشوفوا ردة فعل المؤثرين العربيين بكأس والمنتخب العالم. الوطني أسود 2020 سنة. الأطلس إلى أسود إفريقيا، والبارح في الليل أسود العالم. هو من عام 2022 من كأس العالم الأخيرة. المغرب الحقيقة هي ملك إفريقيا. هي عام 22 وقت اللي وصلت الدور النصف النهائي قلنا ضربة حظ، نجم تكون ضربة حظ. قلنا ما شافوهاش، ما عاشوهاش، ما راوهاش كيفاش جايه، ولكن ظهروا انه المغرب قاعده تخدم خدمه كبيره ياسر. راهو مش سهل وبرا تجيبهم من برا، هذم وليدات صغار. معناها شوف، المغرب خطفتهم لفرنسا، خطفتهم لبلجيكا، خطفتهم لانجلترا، خطفتهم. واحنا وقت اللي عندنا كعبه شوف بالريق الناشف باش ينجموا نجيبوه باش يقبل وانه يلعب مع الفريق التونسي. معناها المغرب قاعد تعطينا درس ورا درس، نستخدم على رواحها. حتى كي يجيو المدربين الكل من عام 2020 الصغيرات الكل مدربين مغاربة. من عام 2020 نفس التكوين في نفس المركز، الكل اللاعبين متاع الفرق الوطنية المغربية عندهم استمرارية، عندهم رئيس جامعة. الحقيقة احنا يخوفنا برشا رئيس الجامعة المغربية اللي هو في الكاف، معناها سي فوزي لقجع، معناها إنسان مسيطر تقريبا، يقول هو رئيس الكاف، لكن إنسان يخدم مليح، إنسان يحضر، إنسان حط كل الإمكانيات. وللأمانة نقولوها راف، للأمانة المغرب كدولة حطت كل شيء في الكورة، حطت كل شيء في كرة القدم، لأن كرة القدم جابت لها تنظيم كؤوس أفريقيا، جابت لها تنظيم كأس العالم، جابت لها يوريك أنه الكورة تنجم تكون وسيلة متاع استثمار، الكورة وسيلة متاع السياحة، تجيب لك السواح. المغرب نظم كأس العالم للأندية، المغرب عمل كل شيء. المغرب اليوم في كرة القدم مرجع، ومرجع ماهوش عربي وافريقي هرب بينا الناس الكل حقيقة، كعرب وكافارقة، مرجع في العالم. تتقرر المغرب في العالم كيفاش السياسة اللي متاع كرة القدم عندهم فعلا وصلت، وأن